السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ النهارده هشرح لكم طريقه التحميل الجانبي او السايد لود للتطبيقات اللي ما بتكونش موجوده على متجر تطبيقات الجوجل بلاي، بالنسبه للناس اللي معاها جهاز الجوجل كروم كاست مع جوجل تي في اللي عملت له انبوكسنج بالفيديو اللي فات، وهتلاقي الرابط بتاع الفيديو في اول تعليق. لان اجهزه التي في بوكس عموما اللي بتكون بنظام تشغيل اندرويد معتمد بيكون في مجموعه من التطبيقات المشهوره ما بتلاقيهاش فيه على متجر تطبيقات الجوجل بلاي زي ما بتكون موجوده على تليفونك، زي تطبيق فيسبوك او انستجرام او تويتر او لعبه زي بابجي او متصفح زي الجوجل كروم. والسبب في كده ان التطبيقات دي بتكون مش اوبتمايزد او مش متصممه لانها تشتغل على شاشه التلفزيون، ولذلك ما بتكونش موجوده على متجر التطبيقات. ولكن طبعا في اكتر من طريقه تقدر انك تنزل بيها التطبيقات دي بشكل يدوي او بشكل مانيوال، مشهوره باسم طريقه السايد لود او التحميل الجانبي، اللي بتجيب فيها التطبيقات دي بصيغه اي بي كي وبتعمل لها انستول او بتسطبها بشكل يدوي. ولكن طبعا مش شرط ان التطبيقات تشتغل كلها، ممكن بعض التطبيقات تشتغل وممكن بعضها لا. فاشرح لك في الفيديو ده اكتر من طريقه، بس كالعاده يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناه وما تفوتكش اي فيديوهات جديده. ويلا بينا نبدا. واول طريقه تقدر انك تعمل بيها سايد لود للتطبيقات على الجوجل كروم كاست هي الطريقه اللي مش هتحتاج تستخدم فيها الكمبيوتر او فلاش خارجيه، وهتستخدم فيها جهاز الكروم كاست نفسه. وهتدخل هنا على تطبيقات، هتبحث عن تطبيق داونلودر، وأول ما تلاقي تطبيق داونلودر هتعمل تثبيت للتطبيق، هتدوس تثبيت وهترجع تاني على المتجر بتاع التطبيقات وهتعمل بحث عن تطبيق اسمه سايد لود لانشر. هتلاقي تطبيق سايد لود لانشر ظهر قدامك، هتعمل له برضو تثبيت. وبعد ما تثبت التطبيقين دول هترجع تاني على الاعدادات، هتدخل على الاعدادات، هتيجي عند النظام لمحة، هتلاقي في اخر حاجة تحت خالص عند اصدار نظام تشغيل اندرويد تي في، هتدوس على الزرار اللي في النص ده 7 مرات ورا بعض لحد ما يقولك لقد اصبحت الان مطور برامج، وترجع تاني على التطبيق بتاع داونلودر. هيقولك هل تريد السماح لتطبيق داونلودر بالوصول الى الصور والوسائط والملفات على جهازك، هتقوله سماح، اوكي، وهتكتب هنا b.aftvnews.com وتدوس انتر. ده هينزل لك البلجن بتاع البراوزر او المتصفح بتاع الانترنت بتاع تطبيق داونلودر. هتدخل على الاعدادات، هتقول له سماح علشان يعمل تثبيت للتطبيقات غير المعروفة، وترجع تاني هتقول له done وتكتب هنا فيسبوك APK. هتلاقيه فتح لك في المتصفح اكتر من موقع عليه APK للتطبيق بتاع فيسبوك تقدر تنزله. هتجرب بقى من كذا موقع لحد ما التطبيق يشتغل معاك. انا جربت اكتر من موقع بصراحة التطبيق ما اشتغلش، بس قعدت ادور لغاية لما وصلت للموقع اللي في تاني صفحة. هتلاقي تاني سطر موقع اسمه APKXI، هتدخل على الموقع ده، تقفل الصفحة دي، هتنزل تحت هنا تعمل تحميل، نقفل الإعلان. هو دلوقتي هيسألك اوتوماتيك انك عايز تثبت التطبيق ولا لأ، هتقول له تثبيت، تم، done. طبعا التطبيقات اللي اتعمل لها سايد لود ما بتظهرش هنا في الصفحة الرئيسية، فعشان كده احنا عملنا داونلود لتطبيق سايد لود لانشر. هتفتح التطبيق ده هتلاقي ان الفيسبوك موجود، هتدوس عليه هتلاقيه بيفتح عادي جدا معاك، مفيش اي مشكلة. تقدر تجرب تطبيق تاني. لو دخلنا على داونلودر هندخل على نفس الموقع اللي جبنا من عليه ال APK اللي فات، هتلاقيه في تاني صفحة، ندوس next، هتلاقي الموقع دوت اسمه APKXI. هندخل على الموقع ده وهتكتب في البحث عن التطبيقات هنا تطبيق مثلا زي تويتر، فهتلاقي هنا موجود التطبيق بتاع تويتر. هتدوس هنا على العلامة دي، هتلاقي تحت شوية هنا كلمة بتاعت اضغط هنا للتحميل، هتضغط عليها
وهتنزل تحت شوية برضو، هنا هتلاقي كلمة تحميل APK، هتدوس على تحميل APK فيعمل نفس الموضوع برضو، هيبتدي داونلود ال APK ويعمل له انستول. هتقول له تثبيت تم done. هترجع تاني على تطبيق السايد لود لانشر، هتلاقي التطبيق بتاع تويتر موجود، هتفتحه عادي جدا مفيش اي مشكلة. طيب كلام جميل، ده بالنسبة لانك تنزل التطبيقات، هتنزل اي تطبيق انت عايزه بنفس الطريقة. لكن لو عايز تشيل التطبيق فمش هتلاقي اي وسيلة تشيل بيها التطبيق ده من السايد لود لانشر. هتيجي هنا مش هتلاقي اي وسيلة تشيل بيها التطبيق غير انك تفتحه بس. ولو جيت عند الداونلودر هنا مش هتلاقي برضو اي وسيلة تشيل بيها التطبيق، ولذلك هنضطر ان احنا ننزل تطبيق تاني اسمه الاب مانجر. هتيجي هنا هتكتب اب مانجر، هتنزل تطبيق مدير التطبيقات او الاب مانجر، هتعمل له تثبيت، تفتح التطبيق هتلاقي بيسألك عن السماح، هتقول له سماح. هتلاقي عندك كل التطبيقات موجودة هنا. لو عايز تمسح الفيسبوك مثلا هتدوس على التطبيق ده، هتقول له التطبيق الغاء، فسألك بيقولك عايز حسنا هتكمل الغاء ولا لأ، فهتقول له حسنا فيشيل لك التطبيق. لو جيت عند تويتر مثلا وعايز تشيله نفس الموضوع، هتيجي هنا عند التطبيق الغاء حسنا فيشيل لك التطبيق. لو خرجنا من التطبيق كده ورجعنا تاني، الاب مانجر والتطبيقات الاساسيه اللي موجوده على متجر الجوجل بلاي هتلاقيها بتنزل في الهوم سكرين عادي. فلو فتحته هنا مش هتلاقي التطبيق بتاع فيسبوك او تويتر مره تانية. وطبعا تقدر تستخدم تطبيق داونلودر في انك تنزل افلام او صور او فيديوهات من اي موقع انت عايزه. ده بالنسبه للطريقه الاولانيه. الطريقه التانية هتستخدم فيها الكمبيوتر او هتستخدم التليفون بتاعك لو ما عندكش كمبيوتر علشان تنقل بيه ملفات ال APK او اي ملفات انت عايزها سواء صور او افلام لجوجل كروم كاست عن طريق استخدام تطبيق الفايل كوماندر. وده هنجيبه برضو من متجر التطبيقات. هتيجي هنا تكتب فايل كوماندر، هتلاقي تطبيق فايل كوماندر فتح قدامك، هتقول له تثبيت، هتفتح التطبيق ليس الآن. هيسألك هنا على السماح للتطبيق بتاع الفايل كوماندر بالوصول إلى الصور والوسائط والملفات على جهازك، هتقول له سماح. هتلاقي هنا اوبشن اسمه ناقل الملفات للحاسب الشخصي، هتدوس على الاوبشن ده، هتلاقيه بيقول لك الوايرلس بي سي فايل ترانسفير، هتقول له حسنا. تلاقي تحت هنا حسنا بيقول لك يجب ان يكون جهاز الكمبيوتر والهاتف المحمول على نفس شبكة الواي فاي، فلازم تتأكد ان الاجهزة كلها على نفس شبكة الواي فاي. وهتقول له تشغيل، فتلاقيه طلع لك رقم اي بي ادرس هنا، هتاخد رقم الاي بي ادرس ده تكتبه زي ما هو في المتصفح بتاع الجوجل كروم عندك او اي متصفح. بعد ما تكتب الرقم ده هتدوس انتر، هتلاقيه فتح لك صفحة الفايل كوماندر على الكمبيوتر عندك اللي من خلالها تقدر توصل للذاكرة بتاعة الجوجل كروم كاست. وأول ما يفتح لك الصفحة دي هتلاقي ساعة التخزين الداخلية، هتدوس عليها، هتلاقي فتح لك فوق كلمة upload files، هتدوس على upload files وتحمل الملفات اللي انت عايز تحملها. أنا هنا هحمل ملف الفيسبوك ال APK وهعمل upload. بعد ما تحمل الملف بتاعك هترجع تاني عند الفايل كوماندر، هتلاقي ساعة التخزين الداخلية، هتدوس عليها وهتنزل تحت خالص هتلاقي الملف بتاعك اللي انت عملت له ابلود دلوقتي. هنلاقي هنا ملف الفيسبوك اللي لسه محملينه، هتدوس عليه وتعمل له انستول مفيش اي مشكلة. وتقدر برضو تنقل اي ملفات او اي صور او فيديوهات بنفس الطريقة. والطريقة الثالثة وهي انك تستخدم الفلاشة اليو اس بي، وعلشان توصل الفلاشة اليو اس بي بالكروم كاست يبقى لازم تشتري هاب بشكل منفصل. وخد بالك ان الهاب اللي هتشتريه لازم يكون فيه مدخل تاني يو اس بي تايب سي علشان توصل عليه الادابتور بتاع الكروم كاست، لانك هتوصل الطرف الاولاني اليو اس بي تايب سي بتاع الهاب في الجهاز بتاع الكروم كاست، فمش هيبقى في مكان انك توصل عليه الباور غير من خلال المدخل التاني اللي موجود في الهاب. وفي بعض الاحيان ممكن الادابتور بتاع الجوجل كروم ما يشتغلش لو انت موصل اجهزه كتير على الهاب علشان بتبقى الكهرباء بتاعته ضعيفه شويه، فهتحتاج في الحاله دي انك تجيب شاحن بتاع تليفون يكون قوي شويه. وبرده مش كل انواع الهاب بتشتغل، ولكن النوع اللي انا حاطه في الصوره قدامك ده يمكن اكتر نوع شفت ناس كتير جربته وشغال معاها كويس، انا شخصيا لسه ما جربتوش. وبعد ما تجيب الهاب بتاعك وتوصله بالكروم كاست هتدخل برضو على الفايل كوماندر، وهتلاقي الفلاشه او كارت الميموري او اي حاجه انت موصلها على الهاب ظاهره قدامك هنا، فتدخل عليها زي ما عملنا في الطريقه التانية وتجيب الملف اللي انت عامل له داونلود او اللي انت منزله على الفلاشه وتشغله وتعمل له سيت اب عادي جدا مفيش اي مشكله.
اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك، ويا ريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.